يلا يا جماعه بصوا، هنعمل دلوقتي اللحاف الفايبر. الاطفال زي الكبار بالظبط بنفس الطريقه. لو انا هعمله 2 متر في 2 متر او 2.5 في 2.5 للكبار، دوت تقريبا هعمله متر في متر اللي هو بتاع الاطفال. باخد القماشه، بعمل الوش على الظهر، بحط الاثنين الوش على الوش كده وبخيطهم كلهم، وبسيب الجزء ده كده، بسيب الجزء ده كده مفتوح. يعني انا بخيط الجزء ده كله كده ومشتين في بعض الوش على الوش، بخيط الجناب كلها وبخيط الربع من هنا والربع من هنا، وبسيب الجزء ده مفتوح. دلوقتي هعمل ايه؟ هبدا اثبت كده كده، هثبت هنا المسافه معايا، قربي كده، هخيط المسافه معايا هنا في الرول كله داير الداير كده، تمام كده. يعني مثلا هبدا كده، بسم الله، هعمل الخياطه عاديه خالص، المهم ما اعديش، يعني هثبتها كلها في الفايبر كده، المهم ما اعديش الايه، الخياطه دي، ما اعديش الخياطه، تمام. لازم اثبت كده الفايبر هنا اهو، ما اعديش الخياطه بتاعتي. ليه؟ عشان يبقى الفايبر معايا كده ماسك في الايه، في دي. وبعد كده هوريكم هنعمل ايه بعد ما نخلص الجزء ده كله. كده خيطنا اهو، ثبتنا كله، ثبتنا كده بالخياطه كله، وسيبنا الجزء اللي احنا قلنا عليه، تمام كده اهو، تمام. هاجي عكس الاتجاه المقفول ده، هعمل كده كده كده، تمام. اجي الناحيه دي اللي هي الحته المقفوله دي، ادخل فيها كده بالعكس، تمام. الناحيه الثانيه نفس الطريقه، ادخلها بالعكس. طبعا لما بيبقى اللحاف اكبر بتفرق. عشان احنا مثبتينه واقدر اتحكم براحتي في الرول، تمام. اطلع كده اهو اللحاف بتاعي اهو، تمام كده ناحيتين، تمام. هنطلع طبعا الجواز ونظبط الدنيا ونبدا ايه، نقفل دي كده على المكنه، وهنقفل الباقي كله على المكنه. بصوا يا جماعه، لو مش عايزه اقفل بقى الباقي على المكنه، بعمل حاجه اسمها الغرزه السحريه، بعمل كده، تمام. الناحيه التانيه كده، الناحيه التانيه كده، بس بشد كده، بصي بدين الايه كده، دخلتها لجوه تاني كده، لازم تبقى قصاد بعضيها كده، كده اهي. بصوا اشد كده، بصوا اتقفلت خالص اهي، يعني الخياطه كده من جوه مش باينه، تمام. هكمل كل ده كده وبعد كده هنيجي نقعد على المكنه برضه. يا جماعه كده هخيط كده الايه كده، اخر حاجه خلاص. الرول متثبت من بره ومتثبت من جوه، انا كده الدنيا معايا تمام، تمام كده. ده اللحاف بتاع السرير اللي احنا عملناه، اللحاف اللي احنا عملناه اهو، ده اللحاف بتاع السرير، وهنصور لكم لما